Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في هذه الفيديو جديده. كما كتشوفوا هذا الفيديو غتهضر على انواع النصوص اللي كنا بديناهم وشنا بعد انواع النصوص وما كملناش. فاليوم غنشوفوا النص الحجاجي اللي هو لو تكست ارغومونطاتيف. فتبعوا معايا الفيديو. اللي مازال ما دارش اشتراك يدير اشتراك وفعل الجرس باش يوصلكم لي فيديو ديالي. كاين هناك دروس في ماده اللغه الفرنسيه وجميع المستويات، فرجعوا لاشين وغتلقاو كاع لي فيديو اللي غتحتاجوا. وندوزو كما العاده ونتعرفوا على الشرح او لا ديفينيسيون ديال لو تكست argumentatif. Les textes qui visent à influencer l'opinion, à convaincre ou à persuader. هذا يعني ان هذا النوع من النصوص فالهدف ديالو هو التاثير على الراي او الاقناع، او لا نعطي مجموعه من الحجج باش نوصل القارئ في اخر المطاف انه يتقنع بالراي ديالي. ندوزو نشوفوا لا فونكسيون ديال لو تكست ارغومونطاتيف او الدور ديالو المهمه. فاول حاجه كنلقاو convaincre اللي هي الاقناع، persuader هي الاقناع او محاوله الاقناع، فهما دي سينونيم. influencer يعني التاثير. défendre une opinion هي الدفاع عن راي معين. نشوفوا دابا لي برينسيبال كاركتيرستيك ديال لو تكست ارغومونطاتيف او المزايا والخاصيات اللي كيتميز بها هذا النوع من النصوص. فاول حاجه ان ميساج، اون اوبينيون او ان بوين دو فيو، فكيتضمن واحد الرساله ولا واحد الراي او لا واحد وجهه نظر. ثاني حاجه عندنا لا بريزونس دون تيز او الوجود ديال فرضيه معينه. ثالث حاجه دي زارغومون اي دي كونتر ارغومون، يعني كيكون هناك حجج وحجج مضادة. كاين دي زيكزامبل اولا امثله. اخيرا une prise de position engagée ou un point de vue neutre. معناها ان الكاتب كيكون يا اما واخد واحد لو بوين دو في ملتزم ومع الفكره، اولا كيكون واحد البوين دو في ولا واحد الراي اللي هو نوتر اولا محايد. وندوزو نشوفوا لا سيكونس تكستويال اولا الفقرات اللي كيتكون منها هذا النص الحجاجي. فاول حاجه كنلقاو اون فاز انترودكتيف اولا مرحله تمهيديه كيكون فيها تقديم الموضوع وبيان لا بروبليماتيك اولا الاشكاليه ديال هذا النص اي سي زونجو والتحديات ديال هذه الاشكاليه. وكتجي من بعد اون فاز ارغومونطاتيف اولا مرحله حجاجيه كتكون في لو ديفلوبمون اولا في العرض. شنو كدير؟ il présente et défend la thèse، يعني كتقدم لنا وكتدافع على لا تيز اولا الفرضيه. باش كتدافع وشنو كتستعمل؟ دي زارغومون حجج، دي زيكزامبل امثله، دي ريفيرونس يعني مراجع، témoignage شهادات، دي سيتاسيون اللي هما اقاويل ولا مقولات، كومباريزون كنلقاو تشبيهات، دي زانيكدوت يعني تيكونوا دي سيتوياسيون ولا شي حكايات هكا طريفه كنعطيو بها امثله، اولا دي بريسيزيون يعني تحديدات، دي ريفوتاسيون اللي هي بعض ديال التضاد اولا لي كونتر ارغومون اللي هي حجج متضاده ولا مغايره متعاكسه. اون فاز كونكلوزيف اللي هي مرحله نهائيه اولا الخاتمه. شنو كيكون فيها؟ ستكون فيها لا ريفورمولاسيون دو لا تيز، يعني اعاده تشكيل ديك الفرضيه كنعاودو نشكلوها بطريقه اخرى. كيكون الريزومي دو لا جوستيفيكاسيون، كيكون عندنا واحد الملخص ديال كاع دوك الاقناعات او الوسائل اللي استعملنا باش نقنعو كنلخصوهم. وكاين ايضا انونس لا بريز دو بوزيسيون اولا كنعلنوا على المكانه ديال الكاتب ولا المكان ديال لينونسياتور اولا الملقي، كيعطينا في الاخر المكانه ديالو ولا وجهه النظر ديالو النهائيه.
ونشوفوا دابا لي زوتي لينغويستيك اولا الادوات اللغويه اللي استعملنا. كاين لي طون اي لي مود فيربو كيما العاده، فكنستعملوا لو بريزون، كنستعملوا لامبارفي، لو باسي كومبوزي، لو كونديسيونيل و لو سوبجونكتيف. فهاد لو تكست ارغومونطاتيف يكون ريش اولا غني بهاد لي طون فيربو باش كنستعملوا بزاف ديال الوسائل وبزاف ديال الازمنه، بزاف ديال الحجج باش نقنعوا بهم القارئ بالفكره ديالنا. فهو كما قلت هذا النوع من النصوص يكون صعيب وكيكون بلان، يكون عامر بليزيدي وعامر بالافكار، عامر بالحجج، عامر بالامثله. ونشوفوا les principaux marqueurs de relation utilisés، يعني شنو هما الادوات اللي استعملنا باش نخلقوا علاقات بين الجمل اولا الحروف اللي كنستعملوا بين كل جمله. فتيكون لو بوت، يعني كنستعملوا ادوات خاصه بلو بوت اولا بالهدف. فليكزامبل كنلقاو pour afin de pour que، يعني من اجل ولا من لهدفي. فهاد الكلمات كتشابه كامله بحال اللي درنا فهو صحيح. كاين ايضا ديكسبليكاسيون او دو كوز، يعني ادوات الشرح اولا ادوات السبب. اكزامبل كنلقاو puisque parce que car en effet. فان effet كنستعملوها يعني الا بغينا نشرحوا شي فكره. puisque يعني من لان، parce que تاهي لان، car aussi تاهما ادوات ديال لا كوز اولا ديال السبب. من بعد كنلقاو de conséquences et de déduction، يعني de conséquences et de déduction كنعنيو بها الخلاصه اولا النتائج اولا داكشي اللي فهمنا من الفكره. et de conclusion يعني ديال الخلاصه كما قلت. فكنستعملوا مثلا donc ainsi alors c'est pourquoi، يعني لهذا اذا. فهادو كاملين كنستعملوهم باش نعطيو نتيجه ديال شي فكره ولا نتيجه ديال شي ظاهره. d'illustration كنستعملوها باش نعطيو امثله. par exemple notamment كنلقاو ايضا بعض الادوات ديال لاديسيون اولا الاضافه وكنستعملوا مثلا اي. كنلقاو ensuite، كنلقاو ادوات ديال ليارشيزاسيون اولا التفاضل اولا كنفضلوا فكره على فكره، ou bien l'énumération اللي هي التعداد فكره زائد فكره اخرى. كنستعملوا مثلا de plus، ni، enfin et ensuite cependant. هناك ايضا la comparaison او التشبيه كنستعملوا comme، moins que، plus que. l'opposition et la concession اللي هو الضد. mais toutefois، bien que، par contre، certes، cependant، en revanche. فهنا كنعبروا على افكار اولا تنقولوا فكره وكنقولوا ضد ديال هذه الفكره اولا الجهه اللي مع الفكره ولا الجهه اللي ضد الفكره. دو بريسيزيون اللي هي ادوات التحديد كنحددوا بها. c'est-à-dire en d'autres mots، يعني كنشرحوا بها بطريقه اخرى. ندوزو دابا ونشوفوا السينتاكس وفوكابولير اولا الكلمات والجمل اللي كيكونوا بكثره في هذا النوع من النصوص. فكنلقاو دي زيكسبرسيون اولا عبارات كي انديك لا موديليزاسيون، يعني اللي كيعبروا لنا على تشخيص اولا تمثيل ديال شي فكره. فاكزامبل كنستعملوا ا مون افي، يعني في رايي، selon moi، يعني من وجهه نظري. يمكن لنا نلقاو pour moi، يعني بالنسبة لي، etc. كاين مارك دو موداليتي اللي كيستعملهم الكاتب باش يبين وجهة النظر ديالو. et les pronoms à la première personne pour exprimer son engagement. نفس الشيء فكيستعمل الكاتب les pronoms à la première personne اولا je مثلا كيستعملها باش يبان باللي حتى هو كيدافع على داك الراي وتا هو وجهه النظر ديالو واش محايده اولا ضد راي اولا ضد فرضيه. واخر حاجه كنلقاو البرونون à la troisième personne pour exprimer un point de vue distancié، يعني كنلقاو بعض الضمائر في la troisième personne اللي كيعبروا على واحد الراي اولا واحد وجهه النظر اللي هي بعيده. ومن بعد كنلقاو دي تيرم
amélioratif ou bien péjoratif pour exprimer des jugements positifs ou négatifs. ففعلا في النص الحجاجي فكنلقاو بعض الكلمات اللي كتكون سواء إيجابية سواء سلبية أو لا سواء مع فكرة أو لا ضد فكرة باش يبين لنا الكاتب رأي ديالو ووجهة النظر ديالو. كنلقاو دي زادجيكتيف ميليوراتيف مثلا من بين هاد لي زادجيكتيف أو لا هاد الأوصاف اللي هي إيجابية كنلقاو مانيفيك إفيكاس يعني رائعة أو لا فعالة. كنلقاو دي زادجيكتيف بيجوراتيف العكس يعني كنلقاو بعض الأوصاف اللي هي خايبة أو لا سلبية مثلا كنلقاو افرو موفي افرو يعني مرعبة مخيفة موفي تاهي شي حاجة اللي هي خايبة. دونك تيب دو فراز اكسكلاماتيف كيكون واحد لو تيب دو فراز اللي هو اكسكلاماتيف او لا تعجبي انتروغاتيف يعني كيطرح الأسئلة ou bien impératif يعني جملة اللي كتعطي الأمر. فهاد الشيء كيستعملوا الكاتب pour exprimer son engagement كيستعملوا باش يبين لنا وجهة النظر ديالو أولا البوزيسيون أولا المكانة ديالو من هاد الإشكالية. كنلقاو بزاف ديال لي تيب دو فراز مثلا كاين phrase de type déclaratif يعني les phrases déclaratives اللي هما qui se terminent par un point اللي كيساليو بنقطة في الأخير باش كيعطينا un point de vue distancié كيعطينا واحد الرأي آخر اللي هو بعيد. آخر حاجة كنلقاو auxiliaire de modalité مثلا sembler vouloir pouvoir devoir يعني كنلقاو هاد النوع من الأفعال مثلا sembler هي كيشبه vouloir هي يريد pouvoir يعني يستطيع devoir يجب عليه أن يفعل. فهاد الأفعال كنلقاوهم بكثرة في le texte argumentatif. نشوفوا دابا لي بروسيدي امبلويي اولا المعاجم اولا الطرق اللي كتبنا بهم واختارينا بهم الجمل اللي كنستعملوا في هذا لو تكست ارغومونطاتيف. فهناك ثلاثه ديال الحوايج اللي غنشوفوا دابا ليكسيكو سينتاكسيك وستيليستيك يعني كنشوفوا المعجم اولا اللغه اللي مستعملين وكنشوفوا اخر حاجه ستيليستيك اولا الاسلوب اللي مستعمل في هذا تكست لارغومونطاتيف. فاول حاجه عندنا لو شوا دادجيكتيف كما قلت سوا ميليوراتيف سوا بيجوراتيف يعني سوا كنستعملوا اوصاف اللي هي سلبيه سوا اوصاف ايجابيه. من بعد عندنا l'utilisation des pronoms personnels et des questions des verbes d'opinion فكنستعملوا ضمائر كنستعملوا اسئله اولا لي فيرب دوبينيون اللي هما افعال اللي كنعطيو بهم الراي ديالنا. كاين ستيليستيك اولا اسلوبيه فاحنا كنختاروا الاسلوب اللي غيتكتب به التكست ديالنا باش نحاولوا نقنعوا القارئ. فكنستعملوا دي فيغور دو ستيل تيل كو l'allusion la métaphore. فالالوزيون كنعنيو بها تلميح اولا هي نوع ديال الفيغور دو ستيل اللي غير كنلمحوا بها اولا لا ميتافور اللي كاينه وشرحتها في واحد الفيديو خاص بلي فيغور دو ستيل اللي بغيتو ترجعوا تشوفوه. فلا ميتافور هي واحد التشبيه ولكن دون استعمال اداه التشبيه. بروزوديك فاحنا كنعنيو بها الطريقه باش مكتوب التكست باش مختارين الحروف او الكلمات او الريتم. فهنا كندخلوا في لي ديتاي يعني لاكسنتواسيون او الريتم او الحروف اللي اختارينا كيفاش اختاريناهم وخاصهم بطبيعه الحال يكونوا موالمين النوع ديال لو تكست ديالنا وغيقنعوا لينا القارئ. فيزوال كتعني بصريه فهنا كنركزوا على لي جيست وعلى لي زيكسبرسيون دو فيزاج كنركزوا على رده فعل القارئ ولي زيكسبرسيون اولا الحركات اللي غيدير بالوجه ديالو. فهنا كنركزوا على التعبير ديال القارئ من غيقرا لنا النص ديالنا. واخر حاجه كما العاده كنشوفوها هي كنعطيكم دي جونغ اولا امثله ديال النصوص الحجاجيه. فمثلا affiche de sollicitation ou promotionnel وهنا فكنقصدوا بها نوع ديال الاشارات اولا ديال العروض اللي كتكون مغريه فكنحاولوا نقنعوا الشاري اولا كنحاولوا نقنعوا الانسان اللي بغينا نجلبوه بطرق مختلفه. كاين كريتيك اولا الانتقاد ديال شي شخص اولا ديال شي حاجه فكنستعملوا اساليب بيان سور حجاجيه باش نعطيو دي زارغومون نعطيو حجج نقنعوا بالراي ديالنا. كاين ليديتوريال
اللي هي واحد الوثيقه كيكونوا فيها بعض الارشادات. كاين ميساج بوبليسيتير، رساله اشهاريه، اناليز ليتيرير اولا تحليل ادبي، ديسكور بوليتيك خطاب سياسي، سيرمون يعني موعظه، كاين لا فابل ليديتوريال اللي سبق ليا وكتبته، بليدويي اللي هو مناصره يعني واحد الدفاع كيكون في المحكمه. فوصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساوش ديروا اشتراك وتخليوا لي جيم الفيديو وتفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي فيديو جديده ديالي. فهنا غنكونوا نهينا لي تيب دو تكست، فنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الا مازال عندكم شي اشكال خليوه لي في التعليقات. نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.